من أرض بلقيس، هذا اللحن والوتر من جوها، هذه الأنسام والسحر من صدرها، هذه الآهات من فمها، هذه اللحون ومن تاريخها الذكر، من السعيدة هذه الأغنيات ومن ظلالها هذه الأطياف والصور، أطيافها حول مسرى خاطري زمر، من الترانيم تشدو حولها زمر، من خاطر اليمن الخضرى ومهجتها هذه الأغاريد والأصداق والفكر. هذا القصيد أغانيها ودمعتها وسحرها وصباها الأغيد النضر، يكاد من طول ما غنى خمائلها يفوح من كل حرف جوها العطر، يكاد من كثر ما ضمته أغصنها يرف من وجنتيها الورد والزهر، كأنه من تشكي جرحها مقل يلح منها البكا الدام وينحدر. يا أمي اليمن الخضراء وفاتنتي، منك الفتون ومني العشق والسهر، ها أنت في كل ذراتي وملء دمي شعر تعنقده الذكرى وتعتصر، وأنت في حضن هذا الشعر فاتنة تطل منه وحينا فيه تستتر، وحسب شاعرها منها إذا احتجبت عن اللقاء أنه يهوى ويدكر، وأنها في مآقي شعره حلم، وأنها في دجاه اللهو والسمر، فلا تلم كبرياها فهي غنية حسنى وطبع الحسان الكبر والخفر. من هذه الأرض هذه الأغنيات، ومن رياضها هذه الأنغام تنتثر، من هذه الأرض حيث الضوء يلثمها وحيث تعتنق الأنسام والشجر، ما ذلك الشدو من شاديه، إنهما من أرض بلقيس هذا اللحن والوتر.